بكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا بألف صحة وهنا، ان شاء الله تكونوا ديما هانيين ديما لاباس. اليوم راح ندير لكم اكله خفيفة وسريعة. انا عندي هنا حبيبات تاع مركز، قطعتهم غسلتهم وقطعتهم. عندي حبيبات تاع الحمص، 3 سنينات تاع الثوم، حبه طوماطيش. نسكرفج الثوم ونسكرفج حبه طماطم، نحمسهم مليح. كي يتحمسوا.